عسلامة ومرحبا بكم في برنامج أحرار. اليوم سنتابع ونشاهد شهادة لأخ يدعى البشير أو الدال بشير كما يناديه أهل القرية. واجه الدال بشير العديد من التحديات والصعوبات في حياته وخاصة منها العائلية، لكن الرب يسوع المسيح يتدخل ويخلصه في الوقت المناسب، ويكون الدال بشير شهادة حية لجميع أفراد الأسرة الذين يقبلون الرب يسوع المسيح في حياتهم. وبقية الشهادة نتابعها مع بعض. كاين اسمي البشير الساحل كومين بوزيان. لا يعني ذوين يوغن فريمون دقيقة غير طبيعة فريمون ما يتوشولتيو اما المدن لا ذوين الشراب خاصو لي وياني حنين ميوغرا فريمون الشراب فريمون ذين يسوها من ذين غوق ما تواشولتيو استهنا غير جامي يعني تواشولتيو يعني سيني وانتهنا توجور دقيقة توجور واعرة دائما واعرة ثم توثير أقدر كنا كندو تربع ولا سيسميس وصار سيسميس خلاص ياو أكيد نسوالب أكيد نورث الوالدين. من غير ظهور الفقاعات الزعف الشراب نشمو ماشي ذكرى دو فاسون كد سعداء حياتنا ماشي غوري سيدي ربي يلعنيك الحاجه يعني فريمون كرويه النوار نفقان نكره الغاشي ذا الصح نكره الغاشي ذا الصح كرهه ولا راه بخير نتقلب يعني بريد العاليه وشنو فعلا من كونيا طيلما يشبك النوره والنا الى الفيد ديك السن ونتسوارا ونتسمي حاره والثلاثه واشورينا فريمون نستهنا فريمون واقيا يعني يفول ديالها يعني كشو تواشولتي ولا فريمون تستهنا غير جاي نستهنا وين ذا خدمه حمل تناتف حمله تواشلتي وذا الصح مي ونستهنا غير وزري غير ذا شويه تقولي يتخيق توجور ولي وذا سان بابا اسمي سيري يونقشيشنا كواف راكاكي سيري يهضر يعني يهضر في ذاك المسيح يتدى ذاك كان يعني مسراين عجبني مليح سيدي ربي ذي الحمالة سيدي ربي يسمح سورتو ينيك ما يثكيونا الحنكاكا على سنديس ولا يعني ذو الحضور يعني كشمني درول دينا ديجا سيدي ربي يكشمني درول فريمون يمير حس على حاجة بليك ستون ساجيس حاجة لان ساج إن كوني ذاني نتقلب ساجيس تجاهني نتقلب جوج تما من بعد الناس بس يوقش كذا الناس كي دلا بيبلا لا صافي تدتها الزرو
إبا بوعتي الغرس غلط غلط كلها غلط. فريمون سيدي ربي يعاود سيدي ربي تنريد يتشاريد حسة الحاجة ذي حسة تشميد الحاجة حسة يولا ينو يتزديق حسة ترسد العقل ترسد تاعكم تفليا ولني تخيقنا كان سيدي ربي يسوسيت يا راه داز ديان يقول شرب النية الساكن سيدي ربي يكسيس يروح وزري غرامك يبس قيمة كاكي كسا كتخسي تخسي قيمة تطبط نشمل شومة نكشما كي تخدم نشمل يعني تفضل شومة صغري القاعة طالع القاعة بواطنية دا دماتيد غيرها باسكو سدات كي تشور دماتيد هذا عاود شومة ويس مرتين يبا زريض سيدي ربي ارثوره وهم ارثوره سيدي ربي ارثوره يبا ويس مرتين اني تروح هاك صغار القاعة وزع خزرا كان ناس هذا البعض يدي كان الفير يخدم داك وفوسيو خزرا ضايع دقيقة نية خلاص سيدي كيك شوز انكر سورتو الشمة ياكيا زمرا الناس تخرج غير قوت تخرج الماكلة مي الشمة سيد لامبوسيبل ناس امبوسيبل خاطر تشمو ذكر كواس سي لا فيريتي الشمة كي تخدم الشمة العالية يمي سيدي ربي يمي دي سرسا بوسيس عقلو بليك سيدي بلا لب بني عيني لنا عندي قالك ربي ذي الحمالة ربي ذوين يزمرنا ربي ذا نزمار ربي ذا ومن غيمير ومن بليك سيدي ربي يدي تاكن تساويل يتشاريد يسيري ذيد يسكنيد الحوايج يثير قاطس الحوايج يدي يسكني اللي نقار باراليزا هذا كي تيشار واحد كاطون فريمون شكا باراليزي سوا شوتي وذا الزرا يبغى تنزع كي لا انا في التلفزيون انا ثقي المسيح تبع ام تشكي دوث الكره دايره كي دوثن راه ضرب سيدي ربي سحلي فيك جارلين وسحلي انت يكسي الناس سيدي ربي كحمدك شكرا قاد والله إنت كي دير كاع تحاول كاع عينيك كسلك هذا نو ثوا شلتيك تخزيرا شحال دير كيدي في سيدي ربي ضرونتد يا شحال الحوايج يدينا سيدي ربي ضرونتد تفانتي ثوا شلتي إنا داك السلك هذا نو ثوا شلتي ويسلكيتيد يمكن تمطوط ثوا ميسيما ولا دارو باراوي كتشمنتد المسيح كتشمنتد تولنتد الفاكهه سيدي ربي يجدد في دارتنا يجدليت زيك تمطوطني نمي غراكنا ياو ثورة غرا سيسميس صغار وما زيكني وصغار سيسميس اكيد نسوا ربي فو دير لا فيريتي سي سا لا فيريتي اصارا كياو مي ثورة غرا سيسميس الحمد ربي ارثورا ترسد لنا ذوك خاميو ترسد مليح سيدي ربي سقسيت فلنا ضرب بدي سقسان ضرب بدي قلب فلنا ومنا بليك يقلبد ومنهم 100% تو شرتي من 100% ماشي الحاجه نزوق ماشي الحاجه يعني لان تلقيتيك شي غادي في كاس سيدي ربي في كيعطي دار واش ولتي وكالي تو شرتي نزلنا هكني نزلوا انصومبل هكا سيدي ربي الناس سيدي ربي تحميد ربي الناس انواس راد ياسين هكا مساكي كل ياس نطلب سيدي ربي الصوت نديف استوى شوت نطربيت كنت نتظلي مدن كامل ندونيث كامل نتظلى في الاسن برا سيدي ربي يقدر عليك وتوا شولتي يتنري سيدي ربي زرت الحوايج يتنري انت سيدي ربي ما يسمى نطوثي تصل الحوايج انت ديسكن سيدي ربي ومن بليك زرت الحوايج زرت سيدي ربي نولي انت يبوث انت الوريد يزاز دقيثنت ساسد رحمه ساسد لهنا كولا ونا نحملي مدانن ثورة حملاو كي مدانن لو كان كدينيا اكل هكا ثورانك يبا السريع نارنا غي مدانن نارنا وثانية الفرح نفرح
نفرح انا خاطر لو كان ما مزيكني بسم الله كندنا كندا مشوم باش تسمي حاره سوق الريوه تسمي حاره مثيرة تخدير سيدي ربي تحميد ربنا تهثى سيدي ربي يحفظك شكرا الحضور ما يجي قران سبلاي ثنا قران الناس يعني نفرض رفعين فرح دونك ناس سيدي ربي ثقيل تزمرتي سيدي ربي ثقيل عنيك سرس دافوسيك هكا في مدن كامل هذا واجي سيدي ربي ثقيل عنيك يمكن يعني دي تواشولتي واضح مضاربات شكرا وفيها هنا ذوك خاميو وفيها تودرتيو يجد لي ما الصفه يجد لي ما العقليه اما تيكلي اما الهضره ذوين يحملني مدانا ذوين يتخدم سيدي ربي يعني ذايا بغي غدا منني مدانا نظني مدانا الحاجه انا غيترجونا كي بحال ربي يسكن يفكت تفات يفكتي مي تفات كاع مداني لقى تيقلب هذا يقلب فلات سيدي ربي ما الذي سيدي ربي شاف سيدي ربي هكدي سكن اش هكدي سكن هكدي سكن تفات هكدي سكن لهنا هكي تاويدو بين العاليه ماشي انت امدان يزمر هادي على الجنس ماشي سيدي ربي راه كي تسير ذن راه كي ذهنن راه ديمن راه كي تشارن راه تشارنوليك راه تشارن تواشلتيك زينا امن باللي كان الجنة تروح من باسكو يتشوروليك يزديوليك يصفاوليك تيزت سيدي ربي ماشي ما دينا والو تندم يا ريت وخير راه بريد تدينا بريد لا بريد لكن كي تي بريد كي تيزت هكي قلا يعني انا نحمد ربي يميديكس يعني الطرام يا ريد تفاف اما ذنوب يعني امشو مننا منك سيدي ربي فكي تفاف تمنى يعني مدنك توالي نتقاد قلبن فلاس هذا نادين هذا نادين نفس سيدي ربي خاطر سيدي ربي ما تنوض دي نادي وما ينوض هذاك يسكن تفاف هاكي انت راك دي سكن انت راك كمل وضصحوا منه باللي كل عذر يقلبنا بسيدي ربي غادي يقلب فلاس وما يقلب فلاس يسكني برد الناس يسكن تفاف واسي هذه تخرك الحوايج نديري يميزنك تخراسنت ولادي من الناس تخرنت منا يعني تقلبنا في بريد منا تقلبنا خاطر ذا بريد يلعن ذا بريد يصفان ذا بريد دي تكن جهنم دي تكن الرحمه دي سلسين العقل ولا تمطوطي وثني سنكي ابريد وين ابريد ربي يجد لنا الكازيو الدويدس على ماذا الناس ولا تمطوطي خاطر توالد الفكيه توالد يعني الشونجمون نقام توالد الصح نحمد ربي نحمد العباد نسعى الخير ونفقع كسار فقاثني كسار زعفني نحمل مدانا وزكني ما تشكين لا ما تشكاكيا نتخيق وثورة نتسوق ذالا ما نهلك نتسوق ذالا زكني ما لجبوني كان كسر سيدي ربي نتسوق ثورة خاطئة زكني ما هلك هذا مثل ثورة خاطئة يعني نتمني غير مدانا نادينا في ذاكي غير ما يوفى سيدي ربي يحمد مرة يبغى نتوسلك مرة يبغى نتوسلك يبغى سيدي ربي انك قلبت فلي هتوصل لك بغا يعني وديني غير كذا يعني مازال يسكرن يسن الشراب وانت هنا واش ولاش لهنا بغاك ديني غتقلب في بريدكي المسيح خاطر ذوك بريدكي غتحفظ لهنا غتجدد ثودرتيك غتستواري ثودرتيك غتستواري تجدد تواسلتيك يساس لهنا الوخاميك هاكي كساكوين هناكي با شاكي كسنا ياكي ذا بريد المسيح ذا بريد التفاث ذا بريد الصح ماشي ذا بريد يعني لا ذا بريد يلان نادي فلاس وتفضل هنا تواشلتيك وتفضل هنا ذك ذا مزوالو استفضل قولي استفضل هذا حمد ربي تشكره يميد يكسيد رامي يريد تفاث يكسيد الموت يريد درت ودرت سيدي ربي لعناك كحمدك ثاني تعطيك صحة سيدي ربي يا سيدي ربي يميد الرضا ينزل وين غاني امين بابا ربي حمدك شكرك تقصدي ترام ترضي تفاث اما ذنوبي انا منك ترضي داك ترضي وين يلان ثورة يصفر بابا ربك حمدك شكرا امين مجدا للرب على عظيم عمله في حياة الدلبشير. تقول الكلمة المقدسة في رسالة بولس الثانية لأهل كورنثوس في الإصحاح 5 والآية 17:
إن كان أحد في المسيح فهو خليقة جديدة، الأشياء القديمة قد مضت، هو ذا الكل قد صار جديدا. هذا ما نلاحظ في حياة الدلبشير الذي أصبح خليقة جديدة في المسيح يسوع. رأينا من خلال شهادة الدلبشير كيف غير الرب حياته بالتمام والكمال وأطلقه حر. الدلبشير أصبحت لديه اليوم علاقة جيدة مع زوجته ومع بناته وأيضا مع جميع أهل القرية. أحبائي المشاهدين، في العديد من الأحيان نسعى إلى تغيير مظهرنا أو شكلنا الخارجي، لكن إنساننا العتيق أو إنساننا القديم لا يتغير بسهولة. فقط الرب يسوع المسيح هو الوحيد القادر أن يلمس قلبك فتتغير حياتك مثلما تغيرت حياة الدلبشير. أخي المشاهد، أختي المشاهدة، إن كانت رغبة قلبك أن تتغير حياتك وأن تصير خليقة جديدة، تعال إلى الرب يسوع المسيح وهو سيغير حياتك. في الحلقة القادمة من برنامج أحرار سنتابع ونشاهد معا شهادة لأخ يدعى الأخضر. أحبائي المشاهدين، نشكركم على متابعتكم لهذا البرنامج، وإلى اللقاء في الحلقة القادمة من برنامج أحرار.